السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتورة ماجدة مصطفى، ماجستير اضطرابات اللغة والتخاطب، جامعة بني سويف. النهاردة موضوعنا إن شاء الله عن إزاي ننطق مخارج الأصوات بشكل صحيح، وإزاي نقسمهم مجموعات، وإزاي نشتغل بطريقة الإيقاع الصوتي المنغم. طبعا لكل ولكل أخصائية تخاطب عانوا من عندهم ابن عنده مشكلة في نطق الأصوات، متأخر في نطق الأصوات. قد يكون الطفل ده طبيعي ووصل سن 4-5 سنوات ومفيش حصيلة أصوات خارجة، أو الأم بتقول متأخر في الكلام، مفيش كلام، فبالتالي أنا مش هطلع كلام إلا ما أطلع أصوات. فلازم إن إزاي نعلمها كولية أمر إزاي إن هي تمارس جلسة التخاطب وتخرج مخارج الأصوات بصورة صحيحة. فلازم نوريها طريقة سهلة وجميلة وبسيطة إزاي نعلمها إن هي تقسم الأصوات. والنقطة التانية بعد ما تقسمهم نوريها الإيقاع الصوتي المنغم إزاي. طيب إحنا طبعا بنقسم الأصوات عشان إيه؟ بنقسم الأصوات عشان نسهل على الطفل إن ينطق مخارج الصوت بصورة بسيطة وبصورة سهلة ويبقى متاحة بالنسبة له. هو الموضوع سهل جدا، بس هو عايز فنية معينة ان احنا نستخدمها اثناء الشغل، وبالتالي هيسهل موضوع خروج الصوت. طيب بنيجي بالنسبة لتقسيم المجموعات عشان تبقى الدنيا سهلة. واحد، انا بخرج مخارج اللي هي الاصوات اللي بتطلع من الجوف. اولا اللي بيطلع من الجوف الآ والوا والياء. ادي اول مجموعه بتطلع من الجوف، اللي هو الفراغ اللي هو بعد الصدر. و ياء. تمام، مفيش اي حاجه بتعوق الاصوات، فبتطلع بسهوله. النقطه الثانيه الاصوات السهله، بطلع الاصوات اللي بتطلع من الشفتين. اللي بيطلع من الشفتين الباء والماء والفاء. شفهي سني بيطلع، شفهي سني الأسنان في ظهر الشفة السفلية بطلع صوت الفاء. فاء. طيب أنا دلوقتي احنا بنقسمهم، احنا هنقسمهم 12 مجموعة. احنا دلوقتي خدنا المجموعة الأولانية اللي بتطلع من الجوف، يليها المجموعة التانية اللي بتطلع من الشفتين. نيجي المجموعة التالتة هنقسمها بقى اللي بتطلع من الحلق. أقصى الحلق بطلع الهاء والهمزة، هاء همزة. بعد كده بطلع الأصوات اللي بتطلع لي من فين؟ من وسط الحلق، العاء والحاء. تمام، وهوريكم نطلعهم بسهولة ازاي بطريقة الفيرب تونال سيستم. طيب بعد كده عندنا الأصوات اللي بتطلع من أدنى الحلق، الغاء والخاء. طيب بعد كده الأصوات السهلة. كده احنا وصلنا كام مجموعة؟ 3. تمام، 3 مجموعات. يليهم بقى هنطلع الأصوات اللي بتطلع منين؟ الأصوات اللي بتطلع من طرف اللسان. طرف اللسان عند منبت الثنايا بطلع التاء والطاء والدال. بعد كده عندنا مجموعة الأصوات اللي بطلع برضو طرف اللسان، بطلع نا لا را. تمام. طيب المجموعة اللي بعدها ان انا هبدأ اطلع الأصوات برضو اللي بتطلع من طرف اللسان في ظهر الأسنان السفلية. بطلع الساء والصاء والزاي. بعد كده عندنا المجموعة اللي بعدها مع بعض بيطلع عندنا الثاء اللي هي طرف اللسان أو اللسان ما بين الأسنان. بطلع الثاء، بطلع الظاء، بطلع الزال. بعد كده عندنا برضو طرف اللسان بطلع منه أصوات تانية زي
زي عندنا صوت احنا قلنا الساء. بعد كده بطلع من وسط اللسان، بطلع الشين، الشاء، والجاء. المجموعة اللي بعدها بطلع عندي أقصى اللسان، بطلع القاف والكاف. تمام. بكده أنا ببقى إيه خلصت كل المجموعات. بس أنا اللي يهمني بقى إن أنا أستخدم طريقة الإيقاع الصوتي المنغم، اللي هو ارتباط الصوت مع الإيقاع الحركي. طبعا ارتباط الصوت بالإيقاع الحركي ده هيخليني إن أنا أطلع الأصوات بسهولة شديدة. طبعا لما العالم بيتر جبرينا استخدم طريقة الإيقاع أو اللفظ المنغم، استخدمه على أساس إن هو يعلم أكبر قدر من الناس اللي هم اللغات التانية غير اللغة الأم. يعني لو بافتراض واحد بيتكلم اللغة الإنجليزية وعايز يعلمه لغة فرنسية، فاستخدم طريقة الإيقاع أو اللفظ المنغم. ليه؟ لأن هو ارتباط أو اقتران الصوت بالأداء الحركي. لأنه قال إنه النظرية بتاعته قال إنه الجسم بيحس بأقل اهتزازات أقل من 30 هرتز، فبالتالي لما بتقترن بالصوت بيبدأ الجسم يحس بأقل اهتزازة وبيبدأ يساعد في خروج الصوت. أنا هقول لكم طريقتها بطريقة الأداء الصوتي، ودي بيسهل على ابنك كتير جدا إن هو يتعلمها. أولا هتقعدي ابنك فيس تو فيس في وشك، وعلى بعد 25 سنتي منك، يعني ما يبقاش بعيد وبيبقى انت مواجهة ليه، وبتبدأي تمسكي ايده ببساطة شديدة. لو انت دي بطريقة بسيطة، لكن انت لو عايزة تتعلمي طريقتها المظبوطة ممكن اعملها لك في فيديو قادم ان شاء الله بالاداء الحركي. هتمسكي ايد ابنك وهتاخديها ايديك الاتنين وهتروحي مع الولد يمين وشمال تتحركي. مثلا لو خدنا مخرج مثلا لا، مثلا هبدأ معاه امسك ايديه الاتنين، لا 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 لي لو لا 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 لا. ده بتساعد ابنك ان هو يخرج الصوت بسهولة، لانه فيه ايقاع صوتي منغم، وده بيتناسب مع المرحلة العمرية بتاعت ابن حضرتك، لانه هو مش مطلع لسه اصوات. والاصوات المفروض زي ما شرحنا قبل كده في سيشن قبل كده، وقلنا ان مرحلة الاصوات دي بتكون في مرحلة المناغاة. فهو احنا رجعناه للمرحلة العمر اللغوي الطبيعي بتاعه، فبالتالي هو هيساعدني كده ان هو هيسترجع المرحلة اللي عدت منه ويبدأ نطلع الأصوات. لأن كتير من أخصائيين التخاطب مع الاحترام الجم ليهم جدا بيبدأوا على طول في مرحلة الكلمات والمجموعات الضمنية، ويبدأ يقول له كلمات على طول. لكن هو الصح ان انت تبدأي تطلعي منه الأصوات. نطلع قبل كمان الأصوات، هديكم إن شاء الله، هشرح لكم إن شاء الله فيديو عن التقويات والتدليكات اللي أعملها قبل مرحلة الأصوات إن شاء الله. في مرحلة الأصوات لازم أخرج الأصوات الأول قبل ما أخرج قبل ما أخرج الكلمات. ولازم برضو عشان ننوه، لو أنا واخدة هدف تعليمي أن ينطق مثلا الهدف بتاع البعيد أن ينطق مخارج الأصوات، يبقى أنا ببدأ أول حاجة بالنسبة له ببدأ بالتدليكات. بعد التدليكات والتقويات لجميع أعضاء النطق ببدأ مرحلة الأصوات. ببدأ بالأصوات كمجموعات زي ما قلت لكم، المجموعات مع بعضها. ببدأ مجموعة وبمسك المجموعة واشتغل عليها. مثلا على سبيل المثال لو أنا واخدة الأصوات اللي بتطلع من الشفايف، الباء والميم والماء والفاء، خلاص، وببدأ نطق. انت معاكي كذا طريقة وكذا، وأساتذتنا كتيرة جدا اشتغلت في المجال. بتطلعي مثلا
يا بتسكني الحرف يا بتشدديه. أب. ده طرق من خروج المخرج، لكن جربي طريقة اللفظ المنغم أو الإيقاع المنغم. قد كتير ما يكونش يعرفها وقد البعض يعرفها، لكن هي مش يعني في ناس مش بتهتم بيها جامد. لكن أنا كواحدة ممارسة لهذا المجال، مجال التخاطب واضطرابات النطق، عدد كبير جدا أكتر من 3000 حالة خرج معايا الأصوات بسهولة جدا جدا جدا. بمجرد ما بتوري له مخرج الصوت بيطلع ازاي، بيبدأ الطفل ياخده ويقلده وتبدأي تعملي معاه. ناخد صوت تاني عشان نأكد تاني. مثلا الواو، مثلا بدل ما تقولي له انت أو وا، هقولها بالإيقاع الصوتي المنغم. وهمسك الولد بايدين الاتنين، والمفروض انا بتحرك معاه، مش هقدر على الحركة وهو جنبي. ببدأ امسك الطفل، ايدي ماسكه ايده اليمين وايدي الشمال في ايده الشمال، وهبدأ اتحرك بيه. مثلا و و و و و و و و وي وا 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 وا. بكرر الصوت تاني، فبلقى الولد على طول خرج معايا بالصوت الواو، وبيبدأ هو يقلده بيروح البيت. الأم بتقول لك ده وقف قدام المراية أو وقفت البنت وبدأت تقلد الأصوات. بعد ما طلع الصوت، كل ما طلع صوت اخد صوت مع صوت. فرضا انا طلعت مخرج قبل كده، اخد المخرجين اللي طلعوا مع بعض واعملهم مقطع، وابدا اقول او او اوي او. خلاص طلعت مثلا والسين. السو السي السا. انا كده مني طلعت الصوت. وبعد ما طلعت الصوت طلع صوتين معايا، خدتهم كمقطع. كل ما يطلع معايا صوت من الطفل اخده مع الاصوات الباقية اللي طلعت واعمل منها مقاطع. خلاص كده المقطع هو عبارة عن نص كلمة، فانا ساهمت ان انا اطلع مقطع مع مقطع. بعد كده هيبقى سهل بعد كده مرحلة ان انا اشتغل كلمات. تمام. انا بشكركم على حسن الاستماع، مع وعد باللقاء ان شاء الله في سيشن تاني بإذن الله. شكرا لحضراتكم.